مرحبا. مرحبا. صف الخامس، ألف يا باء؟ أليف. أليف. الله، يارا يادگار اليوم سوت أعمال، هذا الورد. أحسنتي يارا، لايك. بهشت، شو سويتي؟ أيضا ورد جميل، أعمال، أحسنتي. لانو، شنو سويتي؟ رسمت ليلى. ليلى. ليلى والذئب. وين الذئب؟ الله، يارا، نوزاد، سمكة جميلة. بيدار. مرحبا. مرحبا. ناوت. سايا. سايا، الله، سوت ورد، أعمال بس بعد ما كامل. مرحبا زينة، شنو سويتي زينة؟ الوردة. وين الوردة؟ لا، روح جيبيها. الله، مرحبا، جميلة جدا. مرحبا، شنو دا تسوين؟ مهرج، مو بعد ما كامل، أحسنتي. ها كان شو تسوين؟ مهرج بس بعد ما كامل. ها زينة، نشوف الوردة مالت الزينة. الله، سيسي ابو من جميلة جدا، أحسنتي، لايك. كاوة، شنو دا تسوي؟ هاي جروب الورد. كاوة لقل. هيلينو. هيلين، هيلين وهانا، مرحبا. مرحبا. يسوون اعمال ورد. الله، هواي ورد، ورد من طبقه البيض، اعاده التدوير. احسنتم، احسنتم، اعاده تدوير من طبقه البيض. شنو طبقه البيض بالكردي؟ طبقي الكا. طبقه هيلكا. دينا اراز، مرحبا، تسوي سمكه. الله، مرحبا، ورده، احسنتي. مرحبا، شو اشوف الورده بعكس بعكسه بعكسه. الله، زور جوان، احسنتي، لايك. مرحبا، الله، زور جوان، عافيه، اعمال جميله. هيلين، احسنتي، لايك. احسنتم، شكرا لكم صف الخامس، الى اللقاء. يارا، الورده مال يارا هواي حلوه. الله، زور جوانا، ثوابه، احسنتم.